عافاك شي درهم اختي، راه ما عنديش باش نتغدى. الا خلى لك راجلك 20 درهم في الدار وقال لك نلقى الغدا موجود، شنو غديري؟ ما غنصايب ليه والو، حيت قال لي ما تخرجيش من الدار تنقولوا لك. الا خلى لك راجلك 20 درهم في الدار وقال لك نلقى الغدا موجود، شنو غديري؟ غنخرج نجيب 5 دراهم ديال العدس ونطيبها ليه ونهز 15 درهم. عطيني نهز لك القفه واحد شوية خالتي. هز غير سروالك وليدي. شوف على الجمال شحال كيجريو بحال الضوء. خالتي جيت نخطب ولدك الا هو موافق. لا ما موافقش ابدا. كون كانوا صحاب الطاكسيات كيتخلصوا بالكيلوات كون خلصتي انت 20 درهم وانا 5 دراهم. كون كانوا كيتخلصوا بالكيلوات كون مشيتي على رجليك. مبروك عليك المرسيدس اشاف. الا بقيتي كتزيد في السوايع غنشري الفيراري كاع. داك بوحو حيد هادشي من هنا. علاش هاد الحقره في البلاد؟ علاش هاد الحقره في البلاد؟ علاش؟ اللي فيكم حمار يوقف من بلاصتو. ما بغيتش نخليك تكوني حماره غير بوحديتك. الا اختارينك تزوجيه مغربي ولا اجنبي؟ غنختاروا مغربي ولد بلادي، حيت هو متدين وغيعرف بينه وبين الله وغيكون التفاهم بيناتنا وغنرتاحوا لبعضياتنا. تحياتي للبنات الناس بحالك. وانت غتاخديه مغربي ولا اجنبي؟ انا غناخدو اجنبي باش نعيش معاه في اوروبا وندير اللي قال لي راسي وغنشبع معاه الفلوس وغنرتاح نفسيا.